تعالي بقى اقول لك على اسرع غدا. لو انت قاعده بقى محتاره وعايزه تعملي غدا، تعالي اقول لك على غدا سريع ومن كل حاجه. هتجيبي كوبايه، يلا نبدا بسم الله ونصلي على رسول الله. معانا كوبايه شعريه، ومعانا كوبايه مكرونه، وكوبايه رز، ومكرونه، وكوبايه عدس بجبه، وكوبايه كمان مكرونه سباكيتي. كل حاجه قدامكم كده زي ما انتم شايفين، كوبايه كوبايه. جبنا هنا بصله كبيره او اتنين حجم صغير، قطعيهم جوانح ورشتهم عليهم كده رشه نشا. وهنا جبنا الحله حطيناها بقى على البوتاجاز، وهنبدا ونحط بقى ايه الزيت. اول حاجه خالص خالص هنحط الزيت، وهنبدا بتحمير البصل، عشان الزيت ده احنا هنستعمله في كل الخطوات اللي احنا ايه اللي هنعمل في الوصفه بتاعتنا. يعني الزيت ده هنستعمله في كل حاجه هنعملها مع بعض. طبعا حمرنا البصله، رشينها بقى رشه نشا كده، وطلعت مقرمشه وجميله جميله زي ما انتم شايفين. نبدا نطلع كده ونصفي. وكمان هنجيب بقى ايه بقيه البصل طبعا، وهنحمره زي ما انتم شايفين. انا حمرت البصله بتاعتنا كلها زي ما انتم شايفين وطلعتها. جبت اول حاجه الشعريه، حطينا بقى الشعريه وبعدين الرز. طبعا كنت غاسله الرز بقى، فضيت كوبايه الرز وغسلتها كده وصفيتها، ونزلت على الشعريه بالرز. هنجيب بقى العدس، كوبايه العدس بجبه مغسوله ومصفيه برضو ومنقوعه. وكمان المكرونه الصغيره كده، كله قلب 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 مع بعضه. وهتبقى في حله واحده ومش واكله سريعه وجميله في نفس الوقت، والولاد بيحبوها. هننزل بقى بحبة بهارات، يعني من كل حاجة معلقة صغيرة كده، معلقة كمون، معلقة فلفل اسود، معلقة كزبرة، ورشة ملح. طبعا يعني الملح ده حسب ايه ذوقك، يعني عايزاه مثلا ملحه مش كتير هتحط. جبنا بقى اخر حاجة. هنجيب بقى المكرونة سباجيتي كده على ايه على فوق كده. احنا حطيناها على فوق كده، فرشناها فوق، فردناها كلها كده بقى فوق. ونزلنا بميه مغليه، لازم تكون الميه مغليه عشان المكرونه بتاعتنا ما ايه ما تتعملش مننا، ما تبوش مننا. وتبوش يعني. فاحنا بقى خلاص سيبناها بقى تتردد كده، وهدينا عليه النار وسيبناه. جينا هنا هنعمل الدقه. جبت التوم بقى زي ما انتم عارفين يا حبايبي. جبت هنا الزيت، ونزلت بقى بمعلقه توم كبيره، وكمان نزلت بشويه خل كده، حوالي ربع كوبايه خل. وكنت مصفيه الطماطم. هنعمل بقى الايه التسبيكه بتاعت الكشري. احنا طبعا هنعمل الكشري كله في حله واحده زي ما انتم شايفين. بصوا بصوا بصوا، المكرونه مفيش واحده لازقه في التاني. كده استوى معانا الكشري في ثواني في ثواني كده. وعملنا الدقه. هنا جبت ميه مغليه ونزلت فيها كده معلقه توم، كنت يعني محضراها فرماها، وكمان معلقه كمون، ومعلقه ملح. وعملنا والخل طبعا هنا حطيت معلقتين كبار او ربع كوبايه حسب ما انت عايزه. حطيت الخل والثوم والكمون والميه. الشطه عندنا هي هتحط بقى الشطه براحتك، هتحط شطه مع الدقه دي براحتك. انا سبت الشطه لوحدها عشان اللي مش حابب يحط شطه، كل واحد براحته. هنغرف بقى الكشري بتاعنا. بصوا مفلفل وجميل وريحته ما اقدرش اقول لكم. خلاص بقت التسبيكه بتاعتنا. التسبيكه بقى اتسبكت معانا. هنفرش كده بقى احلى شويه كشري، والدقه بقى والشطه دي براحتك تحطيها. واحلى حاجه يا حبايبي، احلى كشري في احلى وصفه وجميله جدا. ما تنسوش يا حبايبي، ما تنسوناش بقى في اللايك والمتابعه. والله يصلح حالكم يا رب وحالنا جميعا، اللهم امين.